ملكة ملوك بريطانيا، صاحبة أطول فترة حكم بالتاريخ، أسطورية بشخصيتها القادرة على التحكم بكل شيء. أول ملكة لم يحضر وزير الداخلية وأعيان بريطانيا ولادتها، الملكة الحكيمة والأم المتسلطة والزوجة الحنون إليزابيث الثانية. هل حقا تنتسب للرسول محمد عليه السلام؟ ما السر الذي تحمله في حقيبة يدها أينما ذهبت؟ لماذا كان عام 1992 أسوأ عام في حياتها؟ وما هي تفاصيل ترتيبات ما بعد وفاتها؟ الأميرة المدللة. في 21 من أبريل عام 1926 ولدت إليزابيث ألكسندرا في لندن. والدها الملك البريطاني جورج السادس وأمها إليزابيث باوزليون. ترعرعت إليزابيث كأميرة مدللة وتلقت تعليمها على أيدي معلمين خصوصيين في المنزل، هي وأختها مارغريت، فتعلمت الرياضيات والتاريخ واللغة الفرنسية، كما تلقت دروسا في الفن والرقص والغناء. عاشت حياة الرفاهية والبذخ حتى أنها امتلكت أول منزل لها وهي في 6 من عمرها. في 20 من نوفمبر من عام 1947 تزوجت الأميرة الشابة من فيليب ماونتباتن دوغ إندبرا بعد أن أحبا بعضهما من النظرة الأولى، إذ التقيا للمرة الأولى في زفاف الأميرة مارينا ابنة عم فيليب. وكانت الأميرة لم تتجاوز 13 من عمرها آنذاك. ليعجبا ببعضهما ويبقيا على اتصال، كانت نهايته حبا أسطوريا، إذ شكل إليزابيث وفيليب ثنائيا استثنائيا، فهو معروف بأنه شاب صاخب وحيوي وصريح، وهي فتاة هادئة محافظة انطوائية نوعا ما. بعد زواجها ب5 أعوام خطف الموت والدها الملك جورج السادس لتتولى الأميرة مكانه في الحكم. وقد توجت رسميا عام 1953 في دير ويستمنستر، وكانت المرة الأولى التي يبث فيها التلفاز البريطاني حفل تتويج لملكة، ما سمح للعالم كله بمشاهدة تتويجها. وقد خاطبت الشعب البريطاني في تلك المناسبة قائلة: أعلن أمامكم جميعا أنني سأكرس حياتي كلها، طويلة كانت أم قصيرة، لخدمتكم وخدمة عائلة الإمبراطورية العظيمة التي ننتمي إليها جميعا. وبالفعل طالت فترة حكمها كثيرا منذ ذلك الوقت لتبلغ 70 عاما تقريبا، محطمة الرقم القياسي الذي حققته الملكة فيكتوريا جدتها الكبرى، التي حكمت 63 عاما و7 أشهر. وتعرف إليزابيث بأنها شديدة الحرص على التحكم بعائلتها، وبأنها ملكة متمسكة بالأعراف والتقاليد البريطانية، وتهتم بأدق تفاصيل القصر الملكي. والعائلة المالكة لديها خط أحمر، إذ قد تفعل أي شيء قد لا يحيد أحد من أفرادها عن الخط المرسوم من قبل الملكة نفسها، التي ضربت المثل بزواجها الملكي الناجح بحسب شهادة الجميع، والذي استمر حتى وفاة الأمير فيليب في 4 من نيسان 2021، تاركا إليزابيث وحيدة في مواجهة مسؤولياتها الأسرية والملكية. ورغم صرامتها داخل أسوار القصر وعلى أفراده، إلا أن فترة حكمها توصف بالعصرية والمرونة تجاه الشعب البريطاني، الذي يكن لملكته حبا وتقديرا واضحين. حقيقة النسب بين الملكة ومحمد عليه السلام. عائلة الملكة إليزابيث الصغرى تكونت من 3 أولاد: ولي عهدها تشارلز وشقيقه أندرو وإدوارد، إضافة إلى ابنتها الوحيدة الأميرة آن. وقد منحت تشارلز لقب ولي العهد رسميا عام 1969، وكانت دائما تحضره للعرش. أما العائلة الكبرى للملكة الأسطورية فتعد من السلالات الأكثر غرابة في العالم.
إذ نشرت صحيفة الديلي ميل البريطانية عام 2018 شجرة عائلة الملكة البريطانية صدمت البريطانيين جميعاً، وانقسم المسلمون بين من رفض تصديقها تماماً وآخرين فرحوا بها، إذ ربطت شجرة العائلة الملكة بنسب الرسول محمد صلى الله عليه وسلم. وفي توضيحها المفصل للشجرة نشرت الديلي ميل تفاصيل النسب الذي بحسب قولها ينتهي إلى الإمام الحسن بن علي بن أبي طالب حفيد الرسول عليه السلام من ابنته فاطمة الزهراء. وقد أوضح كاتب المقال آنذاك أن هذه الشجرة لا تربط الملكة البريطانية بالإسلام فقط، بل تربطها بنبي الإسلام شخصياً. وبالعودة لجذور هذه القصة، فقد بدأت في الصحف المغربية عام 2018، حيث نشرت الصحيفة تتبعاً ل43 جيلاً من شجرة العائلة الملكية البريطانية، انتهى بأن إليزابيث تنتسب لآل بيت النبي عليه السلام. كما أكدت ذلك أيضاً سجلات أنساب إسبانية ودار جون بيرك المعنية بتوثيق أنساب النبلاء. ورغم الجدل الذي أثاره هذا الخبر، إلا أن مفتي مصر علي جمعة قال بصحته أيضاً. وبتوضيح النسب، فإن الملكة البريطانية ترتبط بحسب الأقوال بأميرة تدعى زيدة، هربت من إشبيليا في القرن 11 وتزوجت ملك قشتالة ألفونسو لتتزوج حفيدتها الملك البريطاني إدوارد الثالث، ليجتمع بذلك نسب الأسرة البريطانية بالمسلمين، وذلك أن الأميرة زيدة ترتبط بحسب المؤرخين بنسب آل رسول الله. 1992 عام أسود. شكل عام 1992 أحد أسوأ أعوام الملكة، والذي قالت عنه في خطابها الختامي للعام: عام 1992 ليس عاماً سأنظر إليه بفرح، ويمكن القول إنها سنة مخيفة، إذ انفصل في ذلك العام ابنها أندرو عن زوجته، كما انتهى زواج الأميرة آن من الكابتن مارك فيليبس. أيضاً شهد هذا العام توتر علاقة ولي عهدها تشارلز بزوجته الأميرة ديانا، وتسربت تفاصيل مشاكلهما الزوجية للعامة والصحافة والإعلام بسبب خيانته لها التي مست سمعة العائلة المالكة البريطانية، لدرجة أن الملكة حين زارت ألمانيا في ذلك العام بعد قصة خيانة ابنها لزوجته رشقها الألمانيون بالبيض. أيضاً عام 1992 اشتعلت النيران في قصر ويندسور، وأنفقت ملايين الجنيهات على ترميمه، ما أثار غضب واستياء البريطانيين أيضاً، الذي زاد بعد حادث مقتل الأميرة ديانا التي كانت محبوبة جداً لدى البريطانيين. وخرجت شائعات كبيرة تتهم حماتها الملكة بتدبير حادث السير الذي قتلت فيه، وهي الاتهامات التي ما تزال تتردد إلى اليوم. ملكة متفردة. من الأمور التي تفردت بها الملكة إليزابيث أنها أول ملكة بريطانية لا يحضر ولادتها وزير الداخلية البريطاني، إذ كان حضور ولادة الملكة من الوزير ومعه عدد من النبلاء واجباً في بريطانيا. أيضاً مما تميزت به الملكة عن غيرها أنها أول ملكة حضر زوجها ولادتها، إذ حضر الأمير فيليب ولادة ابنه الرابع الأمير إدوارد. مما تشتهر به الملكة أيضاً قصتها مع حقيبة يدها، والتي لا تستخدمها كباقي النساء، بل تحملها فقط لتعطي إيماءات وتوجيهات خفيفة لحراسها، فحملها للحقيبة يعني أنها مستمتعة بجلستها مع ضيفها وتريد إطالتها، ويمنع في هذه الحالة أن يقاطعها أحد. أما إذا وضعت حقيبتها على الأرض فهي إشارة إلى أنها تريد إنهاء اللقاء بأسرع وقت، وفي حال وجود الحقيبة على الطاولة فهذا يعني أن محادثتها في مراحلها الأخيرة وأنها تستعد للمغادرة. عملية جسر لندن. مؤخراً كثرت الأقاويل حول تدهور صحة الملكة، وسارعت وسائل إعلام بريطانية وعالمية إلى نشر تسريبات غريبة،
تتضمن الخطة التي أعدتها الحكومة لمرحلة ما بعد وفاة الملكة، وقد أطلق عليها اسم عملية جسر لندن. ذكرت فيها ترتيبات القصر البريطاني لوفاة الملكة، وتبدأ باستراتيجية إعلان الوفاة التي لن تعلن إلا في الصباح حتى إن توفيت الملكة ليلاً، وستكون بعرض بيان الوفاة على صفحة الملكة بعد جعلها سوداء. أيضاً ستوضع لافتة سوداء على كافة المواقع والقنوات الحكومية، وتقتصر منشوراتها على الأخبار العاجلة والمهمة فقط. أما موكب التشييع فسيكون من قصر بانكنغهام إلى قصر ويستمنستر، وستقام الجنازة بعد 10 أيام، هي فترة الحداد الوطني. ومن المتوقع أن يكون حجم الجنازة ضعف حجم جنازة الأميرة ديانا. تتضمن الخطة أيضاً تفاصيل كثيرة، منها ترتيبات نقل العرش للأمير تشارلز، وكيفية إدارة الفوضى التي من المتوقع حدوثها في أسواق الأسهم. كذلك لم تخفي الصحافة البريطانية نقاشها لمرحلة ما بعد وفاة الملكة وتأثير ذلك على أبنائها وأحفادها، إذ ستغير الوفاة عدة ألقاب داخل العائلة. ومع تراجع صحتها بدأت الملكة فعلياً بتوزيع المسؤوليات على عائلتها، والتي ستتوزع على ابنها تشارلز وحفيدها ويليام، بعد انسحاب الحفيد الثاني هاري وتخليه عن كافة ألقابه الملكية. وبمجرد وفاة الملكة ستبدأ حملة لتغيير العملات المعدنية والورقية، كما ستتغير كلمات بالنشيد الوطني مثل جملة حفظ الله الملكة التي ستصبح حفظ الله الملك، وتفاصيل أخرى دقيقة وكثيرة جهزت لها الملكة الحكيمة قبل أعوام. بعيداً عن كرسي الحكم، في غرفة إليزابيث الخاصة بقصر باكنغهام تعيش الملكة حياة خاصة، إذ تحب قراءة الروايات البوليسية وحل الكلمات المتقاطعة ومتابعة مباريات المصارعة، ولا تحب الأضواء كثيراً إلا فيما يتعلق بالبروتوكولات الملكية. تهوى الكلاب والخيول، وتمتلك سلحفتين وفيلاً وزوجين من حيوان الكسلان وفهداً، وهي أكثر شخصية ملكية قدمتها السينما العالمية، حيث جسدت شخصيتها عدة فنانات ناشرهن الممثلة هيلين ميرن، كما أنها الشخص الوحيد الذي يسمح له بالقيادة في بريطانيا دون رخصة. طبعاً فهي الملكة التي حملت هموم بريطانيا 70 عاماً بهدوء ورزانة لا مثيل لهما، والزوجة المحبة الحنون التي ضرب المثل بعلاقتها الطيبة بزوجها، والأم الحكيمة الممسكة بزمام واحدة من أهم الأسر في العالم، والأنثى العاشقة التي لطالما أظهرت امتنانها لوجود الأمير الراحل بجانبها، والذي قالت عنه ذات مرة: لقد كان بكل بساطة مصدر قوتي، وما يزال طوال هذه السنوات، وأنا وعائلته بأكملها وهذه الدولة والعديد من البلدان الأخرى مدينون له بدين أكبر مما قد يزعم.